اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم العن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعل سأرنا على من ظلمنا، واجعله الوارث منا، وانصرنا على من عادانا. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا صادقا ورزقا واسعا ورزقا حلالا طيبا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا به. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا أنت مولانا أنت مولانا، فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف كل مريض يا شافي الأمراض. اشف مرضانا ومرضى المسلمين يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض. اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف أبي اللهم اشف أبي اللهم اشف أبي وأمي. اللهم اشف أبي. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت. أنت الغني ونحن الفقراء. أنت الغني ونحن الفقراء. أنت الغني ونحن الفقراء. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا كريم يا رحيم يا رحمن يا أرحم الراحمين يا خير الراحمين يا رحمن الدنيا يا رحمن يا الله يا ودود
يا الله، يا وهاب يا الله، يا رزاق يا الله، يا خبير يا الله، يا عليم يا الله، يا سميع البصير يا الله، يا سميع يا الله، يا ظاهر يا الله، يا باطن يا الله، يا رحيم يا الله، يا كريم يا الله. يا رحمن الدنيا اللهم انت الله لا اله الا انت المنان بديع السماوات والارض. اللهم لك الحمد انت رب السماوات والارض، انت رب السماوات والارض يا ذا الجلال والاكرام. يا رحيم يا كريم يا الله، يا رحمن يا الله، يا رحيم يا الله، يا كريم يا الله، يا ودود يا الله، يا سلام يا الله، يا قدير يا الله. يا كريم يا الله. اللهم اهدك رقابنا من النار، اللهم اجرنا من النار، اللهم اهدك رقابنا ورقاب ابائنا ورقاب امهاتنا ورقاب امهاتنا. اللهم اهدك رقابنا ورقاب أمهاتنا ورقاب علمائنا ورقاب مشايخنا ورقاب أزواجنا وذرياتنا ورقاب أرحامنا وأزواجنا وأصحابنا. اللهم أجرنا من النار. اللهم إنا نسألك الفوز بالجنة والنجاة من النار والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك الفوز بالجنة والنجاة من النار. يا رحمن يا كريم يا الله، اللهم اجعلنا من الصابرين، اللهم اجعلنا من الخالدين، اللهم اجعلنا من الصادقين، اللهم اجعلنا من المخلفين، اللهم اجعلنا من المستغفرين، اللهم اجعلنا من الصالحين، اللهم اجعلنا من الصالحين. يا رحمن يا الله، يا ودود يا الله، اللهم اشف أبي، اللهم اشف أبي وأمي، اللهم اشف أبي، اللهم اشف أبي، اللهم اشف أبي. اللهم ارحم أمي كما رحمتني صغيرا، اللهم ارحم أمي كما رحمتني صغيرا. اللهم قنا عذابك ويوم تبعث عبادك. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس بغير حساب. اللهم إنا
نسألك الفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وصلاتنا وركوعنا وسجودنا. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وزكاتنا ودعانا يا رب العالمين، وزكاتنا ودعانا يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا وعلمائنا ومشايخنا وذرياتنا وأزواجنا وأرحامنا وجميع المسلمين والمسلمات. اللهم اغفر لنا قبل الموت. اللهم اغفر لنا قبل الموت وارحمنا عند الموت. اللهم اغفر لنا قبل الموت وارحمنا عند الموت، ولا تعذبنا بعد الموت، ولا تعذبنا بعد الموت، ولا تحاسبنا يوم القيامة، ولا تحاسبنا يوم القيامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير، بيدك الخير، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، فاعف عنا، فاعف عنا، فاعف عنا يا غفور رحيم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم تقبل دعاءنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب القبر، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب القبر، وقنا عذاب الميزان، وقنا عذاب القبر، وقنا عذاب النار. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت.